ان بعض الناس بيكون الحشو اللي معمول في دروسهم وحش جدا جدا ومش مظبوط اطلاقا، ويفضل الدرس عايش وسليم وكويس لمده 15 و20 سنه، وناس تانيين بيكون الحشو عندهم معمول بالظبط بالملي وبالمسطره، ومع ذلك بعد فتره صغيره يحصل عندهم الم ويلاقوا تحت الدرس خراج. طب ليه يا دكتور؟ ايه المشكله كده؟ تعالوا كده نفهم بالراحه. تعالوا نتخيل سوا اتنين درسهم وجعهم جدا، واحد منهم اول ما حس بألم راح للدكتور على طول، لقى ان التسوس وصل للعصب وبالتالي العصب اصبح ملتهب، بس ملتهب فلازم يتعمل له علاج جذور. وواحد تاني درسه وجعه ففضل ياخد مسكنات ومضاد حيوي من دماغه كده اسبوع، في التاني بص لقى الالم اختفى. هو كده افتكر ان درسه بقى كويس والمشكله انتهت، لكن للاسف شديد المشكله لسه بتبتدي. بعد فتره العصب اللي موجود في الدرس ده هيموت تماما، ولما يموت هيتعفن ويتملى بكتيريا، ويبقى الدرس ده عباره عن مستعمره مليانه بكتيريا، وبعد كده البكتيريا هتتسرب تحت الدرس وتعمل خراج